هذا ال concours حيت هو الامل الوحيد. انا امي مسكينه والله ما عندها الفلوس وعطاتني 200 درهم باش ندوز هذا ال concours. كي غندير انا نرجع نقول لامي مشى لي التليفون؟ غير هو تليفون عادي بالنسبة لواحد اخر. انا عندي فيه تصاور امي، عندي فيه تصاور ديال صحابي ماتوا، عندي فيه تصاور ديال خدمتي. واحد الفئة مسكينه الشباب باغا تخدم على والديها، باغا تنقذهم، حشومه يوقع لهم هادشي. انا ماشي كنبكي باش زعما حيت التليفون مشى ليه رجع لي، لا، كنبكي على هذا الحال هذا ديال الشباب مساكن اللي هادشي وقع لهم، فهمتي؟ ديك التليفون كيبان شي concours راه كيبان لك في التليفون. دابا ما عندكش التليفون تبان لك شي حاجة، فين غتبان لك؟ يجي يقولها لك بنادم، وحنا الحقد والكره ما بين البشر، شنو غيقول لك بنادم خويا؟ السلام عليكم. هاد النهار اخوتي كنتصدموا بهذا الشيء هذا اللي وقع لنا. جايين على نيتنا ندوزو concours ديال ادارة السجون، وبصح دايرين النيه، دايرين النية وجايين ندوزو هذا ال concours هذا. كل واحد من اين مدينة جاي. في الاخير كنتصدموا، قال لك ما يمكنلكش تدخل التليفون. حنا ديك الساعة تليفوناتنا لمن غنعطيهم؟ وحنا كل واحد ضارب كيلومترات ديال الطريق، وكنتصدموا اخوتي وديما دايرين النيه، كنتصدموا. دخلنا باش ندوزو ال concours، قال لك ما يمكنلكش تدخل التليفون. خرجنا باش نخليهم عند هاد les sécurités اللي كاينين في هاد الكليه، خليناهم عند هاد les sécurités اللي هنايا. دخلنا ندوزو على النية ديالنا وباننا مع التليفون شنو غيوقع. بالتالي ملي كنخرجوا كنتصدموا. شنو كيوقع اخوتي؟ لقينا التليفونات عباد الله كل واحد الشكاير ديالو مليوحين. انا تليفوني بقيت كنتسنى النوبة ديالي، لقيت الشكاره ديالي مليوحه وما كاينش فيها التليفون. ال sécurité كيقول لي وسير بعد مني راه غيحنطوا قنيطريين، ما بغاش يخليني نقلب تاع التليفون ديالي في ديك الدويره الصغيرة ديالو فين كيكون هو. الدراري، انا هادشي وقع لي في كليه الاقتصاد، الدراري في كليه الادب مساكن اكثر من 100 تليفون، قسما بالله اكثر من 100 تليفون. الدراري مساكن اللي ما عندوش باش ياكل، اللي ما عندوش باش يشرب، اللي ما عندوش مسكين transport باش غادي يمشي، كل واحد مسكين ربي اللي عالم به. وزدنا تصدمنا. شوفوا وقعت الحادثة دابا، التليفون اللي كيشعلوها اللي كيطفي. انا التليفون ديالي من الصباح هو طافي. دابا جاوبتني بنت، رغبتها قلت لها تجيب لي التليفون ولات طفاتو. والله اخوتي لا حشومه وعيب، ولكن جايين مدن بعاد. حنا شنو قلنا؟ قلنا كيما غندوزو هذا ال concours غندوزو اي concours، راه غنجيبو التليفون باش غيصونيو علينا والدينا من غنساليو تدواز. الا وقعت شي حاجة غيصونيو علينا والدينا. امك ماتت، شكون اللي غيصوني عليك يقول لك راه امك ماتت؟ ما نديوش حنا التليفونات. بنادم جاي من العيون ما غيجيبش اخويا معاه التليفون، حيت فهمتي بدا كيدار عياء عليهم مساكن، اللي ما ناعش اللي ما واكلش، فهمتي؟ بنادم مسكين راه ربي اللي عالم به في هاد اللحظة هذه. انا خويا جيت من مدينة فاس، انا مازال دابا خويا تسفرت. الاصحاب ديالي كل واحد وفين مشى، حيت ما لقاونيش عياو يصونيو عليا. انا براسي انا مازال واحد في قنيطره، مازال ما عارف شنو غادي ندير، ودايرين النية وكنقولها وكنعاودها باش ندوزو هذا ال concours حيت هو الامل الوحيد. انا امي مسكينه والله ما عندها الفلوس وعطاتني 200 درهم باش ندوز هذا ال concours. كي غندير انا نرجع نقول لامي مشى لي التليفون؟ غير هو تليفون عادي بالنسبة لواحد اخر. انا عندي فيه تصاور امي، عندي فيه تصاور ديال صحابي ماتوا، عندي فيه تصاور ديال خدمتي، فهمتي؟ ديك التليفون كيبان شي concours راه كيبان لك في التليفون. دابا ما عندكش التليفون تبان لك شي حاجة، فين غتبان لك؟ يجي يقولها لك بنادم، وحنا الحقد والكره ما بين البشر، شنو غيقول لك بنادم خويا؟ قسما بالله حسبنا الله ونعم الوكيل وعاش الملك. حسبنا الله ونعم الوكيل. الشباب راه مقهور، قسما بالله الشباب الا مقهور. حسبنا الله ونعم الوكيل. كسر الانتحار، كسر الحرام، كسر الظلم. واحد الفئة مسكينه الشباب باغا تخدم على والديها، باغا تنقذهم، حشومه يوقع لهم هادشي. انا ماشي كنبكي باش زعما حيت التليفون مشى ليه رجع لي، لا، كنبكي على هذا الحال هذا ديال الشباب مساكن اللي هادشي وقع ليهم. ها هما مساكن موراكم، وحق الله يا ما قدوش يبانوا، ما قدوش يصبروا، والله ما قدوا. كل واحد مسكين منين جاي، كاين اللي جاي مسكين غير مقري غير معروبيه مسكين باش يدوز. هذوك الناس مساكن عاوتاني ديال القراوي ربي اللي عالم بهم. راه حشومه والله الا حشومه وعيب وعار هادشي وقع في كل.